وبابا جول. جاريث بيل يباغتني ويباغت البارسا ويباغت مارك أندري تير شتيغن ويسجل جول. هدف مباغت ورائع يا جاريث بيل، فعلها الويلزي وسجل جول. جول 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 لجاريث بيل الذي يسجل هدفه الثالث عشر ويعدل النتيجة للريال. جاريث بيل بوم. في جميع الرياضات اغلى الانديه، كره بمحاوله تاتي بيل، واحد من اغلى اللاعبين في التاريخ. جاريث بيل يسجل، يظهر بعد غياب، يظهر بعد غياب. لمسه في غايه الروعه وبالقدم اليسرى للويلزي. جاريث بيل يضع الكره في المرمى، يعلن عن التعديل، يفتح ابواب الانتصار مره